أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم तख्ती नंबर 20 का सबक जो हिज्जे रवान के साथ शुरू होने वाला है। हिज्जे के रवा गैरिल गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन غير المغضوب عليهم ولا الضالين ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الصاخة فإذا جاءت الصاخة ولا تحاضون على طعام المسكين ولا تحاضون على طعام المسكين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون